السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. وين راح العريبي؟ نادي القادسية السعودي. غادي نروح الخليج. وانتوما شكون تقراو على انتوما؟ بلا هدر قال لكم بنزيما كعز قالها لكم انتوما. هذا دار له اشهار وصايك. ناس يديروا اشهار تاع الصح. انت من امريكي قال لك على اناحي لعاب، اناحي لعاب صح. حنايا الناس، هذا العريبي مسكين هذا تبدل الجنسيه، قلت لك جنسيه، بدل ال manager ولا تابع دروك ال manager تاع قطر. هذو تما كي بدل ال manager داروا في l'équipe nationale. نتوما كيف عموره عامل لاعب 70 دقيقه، بالك مشي لاحقها في المنتخب الوطني، ومن بعد يجي العريبي الماتش تاعو الاول يلعب 75 دقيقه. انتوما راكم مرضى. وبنزيما انتوما راكم حاسبين دار له اشهار. انتوما هدر معاكم انتوما، والله ما سامع بكم كاع. والله لا تبزنيز برك. l'équipe nationale فريق وطني جزائري الاول، تبزنيز والله لا تبزنيز. انا والله ما على بالي، نقول لكم الصح، والله لا تبزنيز. والله لا كاينه وكالة في قطر تاع les managers وكاينه واحدة في باري. كيما العريبي يروح لقطر، كاين لعابه كيما نقولوا حنايا لعابه، كاين وحده اخرين لعابه، يعني واحد كيسموه يا ربي ما عرفتش كيسموه، يشوفوا بالك يشوفوا له في فرنسا. انا نقول لكم كاين، بصح لازم يبدلوا، لازم تبدلوا. راه الياس شتي على ما بغاوش يعيطوا له l'équipe nationale، على ما بغاوش يعيطوا له الياس شتي، على ما بغاوش يعيطوا له، ما بغاش يبدل ال manager تاعو. ها راه العريبي كي ساجي، يعني بدل manager، قلب ال manager تاعو ولا تابع الوكالة تاع قطر، يعني ça y est c'est bon. ولا بنزيما. انا نبقى حاير، الناس راهو كيديروا كيما هكا، هذا لاعب هذا ولا هذه. قال لكم بنزيما لا ما تهضروش. اما انتو بالك نادي قادسية. انا شا قلت لكم نهار اللي شفته، نهار اللي شفت بالعربي، شا قلت لكم؟ قلت لكم المشتى ولا الصيف يا تونس يا الخليج، تونس الخليج. والله لا تبزنيز. وين يطلب خدمات كريم العريبي واللاعب يرفض المناقشة العرض بسبب تركيزه وتواجده مع المنتخب الوطني الجزائري. يا ودي يا ودي، والله لا يا ودي، لا اله الا الله محمد رسول الله. معليش معليش، المهم احنا مسكين الله ينجحه، احنا الله ينجحه مسكين، الله ينجحه، الله يجعل ينجح برك، هذا مكان. وما على بالي بلي غادي يروح لهذا النادي ولا يروح لا على بالي، normal عادي مسكين يخدم على روحه، هذه هي، خلوه يخدم على روحه. خليه ما تنسى كاين لعابه مساكين. قال لك كاين ثوره، وين ثوره؟ وين جاية ثورة؟ تاع الثورة اللي كنتو تهضروا عليها؟ ربي يقولوا لنا كاينه ثوره، راكم دايرين ثوره 7 في جوان. رجع يجري يحوس على اللعاب. على بالنا على بالنا على بالنا بلي يجري اللعابة تاع كان مأمنكم انا هذه تاع راه يجري على اللعابة تاع كان مأمن بها. والله لا راكم على بالك tellement راني مأمن بها، راكم تشوفوني تاع راه يجري على اللعابة وضرب على اللعابة بعد ما أكد باللي بجلب آية النوري وجلب عوار وجلب شعيبي. اودي شعيبي مسكين ما هدرش معاه، ما هدروش معاه، هو تيجي هنا يهدر معاهم، قال لهم تيجوا هنا نهدر معاهم. اي والله العظيم وجب هو الصح هدر مع زوج لعابه، شكون هما؟ فيكتور لكحل ورايان هذاك رامي زروقي، رمزي زروقي، هذو هما زوج اللي هدر معاهم، يعني رمزي زروقي وفيكتور لكحل. فيكتور لكحل تبليسه وزروقي ما تبليساش، هذا مكان. يعني جميع اللي راهن عليهم راهم يديروا بلاصو، راهم يحاولوا، راهم يلعبوا بالوكاله. هذو كاع راهم يلعبوا بالوكاله، جميع اللي راهن عليهم غير راهم يلعبوا بالوكاله. مزيان اخر بركة سليماني، مزيان مركه، مزيان malgré وقيلا خسر ب4 وقيلا ما شحال، بصح مركه مزيان اللي مركه. سليمو مركاكم بنت شفتم البارح. سليماني يعود، جماعة تاع سليماني يعود، ولا حشمتو بغيتو تهضروا عليه، طحتو على محرز، طحتو على محرز برك، هذا مكان ياه جبتو على محرز. هاي قابة في محرز بن ناصر ونسيتو. هاي بين نقول لكم اخر ما تهضروش عليه. رشيد غزال وقتو اللي بليسيتوه 4 ماتش في ال début مسكين ما مركاش، ما شفتوش مركا دوك نسيتو. رشيد غزال ماركاش صراله، ما راه يلعب ماشي marquer ولا ماله. ادم الوناس راكم تجيبوه عليه صايك، ترقدتوه تجبتو له رقاد. ادم الوناس امالكم قولوا ودي ادم والناس ربي شافيه، ربي من مالكم ماودي. وقلت لكم هذو يتبعوا اسماوات، هذو يتبعوا الغنية اللي راه باغيها الشعب، على باش يضيع راسه يضيع روحه مع يهضر على حاجة ما كاش، والله ما على بالو كاع. يهضر لك على حاجة وضرك هذا المنتخب المحلي راهم كانوا contre، راهم contre عليه كيما كانوا النهار الاول كاس العرب premier tour contre عليه، deuxième tour صابوها حاكمه الشعب منا راحوا معاها. شفتو دروك فيك غادي يقلعوا كاع مع بوقرة دروك، خاص الشعب غادي يصطاد يتعمر كاع يقلعوا مع بوقرة. هذاك بوكلمة ولا يدير له جمال ما تقعدش، ارواح فماك ما كاش لعابه. على بالنا تالمو كان يروح بزاف للخارج، جاب بن دبكه الله يحلها لك، هذا اللي يقولها لك كيف امنين مساكين. ارى العريبي علاش قلت لكم راني جاب العريبي، قلت لكم يا جماعة بيك لكم باللي هذا يشبه البنزيمه، هذا راه يدير له في اشهار باش يبيعوه، والله لا باش يبيعوه انا نقول لكم. وغادي يجيب بالك واحد من البارادو، واحد الناف وقيله من البارادو، ولا بارادو فيها انا نقول لكم بارادو فيها وفيها الزعقه. هيا ذاك العيدو، هذاك بالعيادي ولا ما عرفتش ولا تاع اللي كان يلعب في سطيف، اللي كان يلعب في سطيف هذاك العيادي، هذاك كان هو كان prêt في سطيف، هو تاع بارادو، انتباع جابه في مع سبعة في جواد مع مفجرين قال لك واه ثورة التغييرات مع 7 جابه، عاود جابه، درنا 2 تربصات من بعد جابه ما جابهش، ويدور مدقوق يتبع المدقوق ودم نروح ولا commerce قصروا علينا. سيبورتيكم انا سيبورتيكم تشوني نتوما، اللهم نشوف اللعابه الصح، واش رانا باغيين اللعابه، والله العظيم ما سكت عليكم اودي. عازمني انا مهيشر انا ولا برد عليا، نربد برد عليا، هذوك مغالطين. والله ما نصيبش لعابه صح، نصيب في la défense الصح وفي ال milieu الصح و l'attaque الصح، والله بهدلتكم اودي. كيما اليوم خسرنا 3 مع الكوت ديفوار، كيما اليوم مع الكوت ديفوار تعقلوا عليها العام اللي فات، شاكم ناسينا، حصلوا في ايبوسي ذاك النهار. بغيت نذكركم بها وبغيت ندير عليها فيديو. ايوا من بعد قلت لا خلينا منهم. راكم عاقلين عليها ولا مش راكم عاقلين؟ ب3 le 21 le 22 22 3. والله انا بغيت نديرها في الفيسبوك ومن بعد قلت انا ما نحوش عليكم، معليش هذو الدراري هذو نحوسو عليهم حنا. لا البارح ماشي اليوم، السبت زداو 3 والعنب، بعد راحو حصلوا في الاخر، حصلوا في ايبوسي. هذا مكان صابو قدام صابو ميت حصلوا فيه. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا باش ديما معاكم بجديد، ومشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم خاوتي وصحيتو.